بسم الله الرحمن الرحيم رب إني مغلوب فانتصر يا الله يا رحمن رب إني مغلوب فانتصر يا رحيم يا مالك رب إني مغلوب فانتصر يا قدوس يا سلام رب إني مغلوب فانتصر يا مؤمن يا مهيمن رب إني مغلوب فانتصر يا متكبر يا خالق رب إني مغلوب فانتصر يا بارئ يا مصور رب إني مغلوب فانتصر يا غفار يا قهار رب إني مغلوب فانتصر يا وهاب يا رزاق رب إني مغلوب فانتصر يا فتاح يا عليم رب إني مغلوب فانتصر يا قابض يا باسط رب إني مغلوب فانتصر يا حافظ يا رافع رب إني مغلوب فانتصر يا معز يا مذل رب إني مغلوب فانتصر يا سميع يا بصير رب إني مغلوب فانتصر يا حاكم يا عدل رب إني مغلوب فانتصر يا لطيف يا خبير رب إني مغلوب فانتصر يا غفور يا شكور رب إني مغلوب فانتصر يا علي يا كبير رب إني مغلوب فانتصر يا حافظ يا مقيت رب إني مغلوب فانتصر يا كريم يا رقيب رب إني مغلوب فانتصر يا حفيظ يا مقيت رب إني مغلوب فانتصر يا حسيب يا جليل رب إني مغلوب فانتصر يا كريم يا رقيب رب إني مغلوب فانتصر يا وكيل يا كبير رب إني مغلوب فانتصر يا مجيد يا بعيد رب إني مغلوب فانتصر يا شهيد يا حق رب إني مغلوب فانتصر يا حي يا قيوم رب إني مغلوب فانتصر يا قادر يا مقتدر رب إني مغلوب فانتصر يا أول يا آخر رب إني مغلوب فانتصر يا ظاهر يا باطن رب إني مغلوب فانتصر يا ذو الجلال والإكرام رب إني مغلوب فانتصر يا حفيظ يا مقيت رب إني مغلوب فانتصر يا حسيب يا جليل رب إني مغلوب فانتصر يا كريم يا رقيب رب إني مغلوب فانتصر يا وكيل يا كبير رب إني مغلوب فانتصر يا مجيد يا بعيد رب إني مغلوب فانتصر يا شهيد يا حق رب إني مغلوب فانتصر يا حي يا قيوم
رب إني مغلوب فانتصر يا قادر يا مقتدر رب إني مغلوب فانتصر يا أول يا آخر رب إني مغلوب فانتصر يا ظاهر يا باطن رب إني مغلوب فانتصر يا ذو الجلال والإكرام.